بس وبالتالي ليش ما في انفراجات رئاسيه بسيطه؟ لسبب كثير بسيط. حزب الله واضح، حزب الله طبعا وحلفائه، حزب الله وحلفائه اوكي عندهم مرشح اسمه سليمان فرنجيه، واضح يا بتجيبوا سليمان فرنجيه يا ما في انتخابات رئاسيه. هاي المعادله. طيب وبالمقابل انتم كمان نفس الشيء عم تطرحوا هذه المعادله ابدا، يا اما الفراغ او الرئيس الذي يلاقي توجهاتكم واللي هو انتم طارحينه، يعني اثنيناتكم عم تتبادلوا نفس المنطق. ابدا ابدا ولا لحظه. كيف اللي بتقبلوا كنا مستعدين ننزل من هونيك ورايح انه هاي قصه انتخابات باللي بتصير فيه، بس ضلوا يكاوعوا كل قصه وياخذوها ويجيبوها ويغشوا فيها لحديت ما ضيعوا الفرصه كلها سوا. اوكي بس برضه لحديت هلا عم نقول خيي ما زال هيك وما زال الاقرب للفوز هو سليمان فرنجيه. تفضلوا اعملوا جلسه مشان نتنازع عن المجنون. اذا عملوا شو بدهم فينا كمعارضه؟ شو نعمل ساعتها؟ اذا عملوا جلسه هل عندكم اسم؟ طبعا. منو؟ شو بدك فيه؟ يعني هي انتخابات. بس دكتور يعني واضح الفريق الاخر مين داعم ومين الاسم يلي عم يشتغلوا. انتم بالمقابل ما عم تقدروا لحد هلا تتوحدوا على اسم بعد ميشيل معوض. اللي بتصير في حال داعي، يعني في حال داعي الرئيس بري لجلسه، انتم بتحضروا بتامنوا النصاب بغض النظر عن شو بتكون النتيجه؟ اكيد، الا بحاله وحده اذا لقينا على انه محور الممانعه عنده مرشح مأمن له 65 صوت، شغله يلي مش متوفره بالوقت الحاضر والشغله يلي ما رح تتوفر، لانه هيدا موقف مبدئي. ليش موقف مبدئي؟ كل الوضع اللي وصلنا له من وراء محور الممانعه ومرشحين، صدقني تماما، وعم بحكيك عن العارف في الامور بوطن الامور. اذا انتخب اي رئيس للممانعه، اي رئيس للممانعه، يعني غمقنا الجوره اللي نحن فيها شي شبرين 3 4 مترين 3 4 شي 2 كيلومتر بعد بكعب، لانه لا العرب مستعدين ولا الغرب.